المكتب التعاوني للدعوة والإرشاد وتوعية الجاليات بأبها. اللهم لك الحمد بالإسلام، ولك الحمد بالإيمان، لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد بعد الرضا، لك الحمد أولا ولك الحمد آخرا، لك الحمد ظاهرا ولك الحمد باطنا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة حق أتولى بها الله ورسوله والذين آمنوا، وأتبرأ بها من كل ند أو مثيل أو شبيه أو نظير يعبد من دون الله. ثم الصلاة والسلام على معلم البشرية وهادي الإنسانية ومزعزع كيان الوثنية، أرسله ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. نشهد الله أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، صلى الله وسلم عليه ما ذكره الذاكرون، وصلى الله وسلم عليه ما غفل عنه الغافلون. ونسأل الله أن يحشرنا في زمرته وأن يسقينا من يده شربة لا نظمأ بعدها أبدا. يا رب صل على النبي المصطفى ما أمت الزوار مسجد يثربا، يا رب صل على النبي وآله ما غردت في الأيك ساجعة الربا. يا أيها الراجون خير شفاعة من أحمد صلوا عليه وسلموا، صلى وسلم ذو الجلال عليه ما لبى ملب أو تحلل محرم. أسأل الله أن يتقبل منا ومنكم هذه الفريضة، وأن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا. هنيئا لكم ببشارة المصطفى صلى الله عليه وسلم الذي قال فيها: من غدا إلى المسجد أو راح أعد الله له نزلا في الجنة كلما غدا أو راح. وببشارة النبي صلى الله عليه وسلم: بشر المشائين في الظلم إلى المساجد بالنور التام يوم القيامة. وببشارة المصطفى صلى الله عليه وسلم يوم أن قال: إن للمساجد أوتادا الملائكة جلساؤهم إذا غابوا فقدوهم، وإذا مرضوا عادوهم، وإذا كانوا في حاجة أعانوهم. أسأل الله أن يشرح صدوركم وأن ينور قلوبكم وأن يعلي ذكركم، وأن يجعل هذه اللحظات بردا وسلاما على قلوبكم، وأن يجعلها من اللحظات التي يحاج بها المرء يوم يفر المرء من أخيه وأمه وأبيه وصاحبته وبنيه. نقف هذه الليلة، ولا بأس أن يقف المفضول بين يدي الفاضل، فنستأذن شيخنا الدكتور سعد، فهو شيخنا، وأسأل الله أن يكتب له الأجر وأن يجعل ذلك في موازين حسناته وحسناتكم. فقد آثرنا، أردنا أن نأخذ القليل ويأخذ الكثير، فآثرنا على نفسه، وهذه من عادته، بيض الله وجهه وجعلها الله في موازين حسناته. يوم أن نتحدث عن البيت المسلم، وهو هاجسنا، وهو أيضا ما يقض مضاجع المربين ويقض مضاجع الآباء والأمهات. يوم أن نتحدث عن استقرار الأسرة واستقرار البيت في زمن كثرت فيه المنغصات ودخلت فيه أمور تجعل هذا البيت لا يقف على قاعدة. فلو كان سهما واحدا لاتقيته، ولكنه سهم وثان وثالث يدير رحاها 1000 كسرى وقيصر و1000 مدير للمدير يدير. فكان في السابق يربي الحي وتربي الأسرة وتربي المدرسة، لكن الآن من الذي يربي؟ دخل الدخلاء من كل مكان، الشارع يربي، والمجتمع يربي، والأصحاب يربي، وقنوات التواصل الاجتماعي تربي، والقنوات الفضائية على كثرتها وتنوع موردها وإذا هي تربي. فكيف بهذا البيت المسلم له أن يستقر إلا إذا قام على القواعد وعلى الأساسيات القوية؟ وسوف تسمعون بعض الأسباب. إن أدى الآباء ما عليهم من مسؤولية تربية الأبناء ورعاية الزوجات، وإن أدت الزوجة ما عليها من رعاية الزوج وحضانة الأبناء، وإن أدى الأبناء ما عليهم من الطاعة
والأدب مع الآباء قام هذا البيت قياما قويا. النبي صلى الله عليه وسلم حرص عندما كان شابا أن يكون له بيت، فكان له ذلك البيت، لأن البيت إذا قام على زوجة صالحة، وإذا قام هذا البيت على امرأة واعية، لأنها الركن الآخر من أركان البيت، فإذا كان هذا الركن ضعيف وهش لا يستطيع ذلك السقف أن يقوم على ذلك العماد، وذلك العماد لا يستطيع أن يحمل السقف، فإن كان الجانب الآخر قوي وهذا هش وقع البيت. النبي صلى الله عليه وسلم اختار خديجة بيت الشرف وبيت المال وأيضا المرأة العاقلة، بل كانت تسمى ريحانة قريش. انظر كيف يكون دور البيت في هذا الجانب. عندما تكون النبي صلى الله عليه وسلم جاءه موقف عظيم جدا، وتخيل هذا الموقف كان في غار حراء، يعني على بعد 3 كيلو أو 2 ميل من مكة، في ذلك الجبل في غار صغير ومظلم، ثم يأتيه يعني مخلوق غريب ومخلوق عجيب. وهذا الملك قلب قرى اللوطية 9 قرى بجناح واحد، جعل أعاليها بقدرة الله أعاليها أسافلها. هذه القرى فيها الجبال وفيها الأنهار وفيها الأحجار وفيها البشر وفيها المخلوقات، قلبها بجناح واحد. فرآه قال أهل السير أنه على خلقته التي خلقه الله عليها له 600 جناح، كيف له لا يرتعد؟ فارتعد صلى الله عليه وسلم. لكن انظر إلى البيت، إذا كان هذا الكيان قوي، نحتاج أن تبنى البيوت على ما كان عليه بيت النبي صلى الله عليه وسلم من التقوى والمراقبة وأيضا زرع القيم. انظر حتى خديجة ماذا طمأنت النبي صلى الله عليه وسلم بما كان عليه من مكارم الأخلاق. عندما جاء قال دثروني، يرتعد، فقالت كلا. انظر إلى هذه المطمنات، وهذه لا بد أن تكون أساسيات في البيت المسلم. قالت كلا والله لا يخزيك الله أبدا، إنك أول شيء تصلي تصوم تحج لم تفرض، إنك لتصل الرحم وتقرئ الضيف وتكسب المعدوم وتعين على نوائب الدهر. مقومات وأساسيات مهمة، لأن البيت المسلم لا بد أن يقوم على مثل هذه الأخلاق أيضا بعد العقيدة والإيمان وتقويتها والمراقبة. إذن النبي صلى الله عليه وسلم حرص أن يكون له هذا البيت القوي. فكان إشعاعا نزل الوحي، وأيضا أوذي صلى الله عليه وسلم وكانت تطمئنه، بل أنها أحاطته بعنايتها ورعايتها وصبرها. وهي الثرية، انظر، خرجت معه في الحصار 3 سنوات حتى أكلوا ورق الشجر. يقول سعد بن أبي وقاص والله أني رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وقد تشققت شفته من كثرة أكل ورق الشجر، وهي معه، وهي الثرية، يعني أخرجت مالها رضي الله عنها وأرضاها. صفية عمة النبي صلى الله عليه وسلم، هذا الكيان البيت، عندما تزوجها العوام فقال لأمه إني أريد أن أتزوج، فقالت أكرم وأنعم، يعني من لي يعني فرح عجيب عندما يتزوج الابن، يفرح الأب وتفرح الأم. فقال لي شرط، قالت ما شرطك؟ قال أن تختاري لي أم الرجال. قالت فبحثت في بيوتات مكة فما وجدت خيرا من بيت عبد المطلب، فتزوج صفية. ويدور الزمان وتربي الزبير، وكانت تقسو عليه وقد مات العوام، وكانت تضربه. أعمامه يشفقون عليه رحمة لكنها في غير مكانها، فكان يقولون إن صفية تضرب الزبير ضربة مبغضة. فقالت من قال أني أضرب الزبير ضربة مبغضة فقد كذب، إنما أضربه ليلحق الجيش ويأتي بالسلب. ثم
يقول الزبير: يا أماه إني أريد أن أتزوج، لكن بشرط، شرط أبي أن أتزوج أم الرجال. قالت: فبحثت في بيوتات مكة فما وجدت خيرا من بيت أبي بكر، فتزوج أسماء. انظر إلى استقرار البيت إذا تكامل من الأب والأم والزوج والزوجة. فتزوج أسماء وكان قاسي عليها، وكان ذا فقر، وكان مزرعته في العوالي، وكانت أيضا تعلف النوى للخيل. فكان يقابلها أبو بكر الصديق الذي كون بيت عجيب وبيت عظيم. أم رومان الزوجة، عائشة رضي الله عنها البنت، أسماء بنت أبي بكر، عبد الرحمن بن أبي بكر، حتى الراعي عامر بن فهيرة. انظر إلى هذا البيت المسلم كيف كان له دور عظيم في الهجرة، لأنه قام على تقوى من الله، قام على أساس، لم يقم على ضعف وعلى منكرات وعلى أشياء تؤثر يهتز بها ذلك البيت. فكان أن قابلها يوم قال: يا أسماء كيفكم؟ فقالت: يا أبي إن الزبير يقسو علي. أسماء ذات النطاقين دعا لها النبي صلى الله عليه وسلم، كانت تأتي بالطعام إلى الغار، عملت شيء رهيب في رحلة الهجرة، بل أن البيت المسلم كان خلية كخلية النحل في مساعدة النبي صلى الله عليه وسلم. فماذا قال لها؟ قال: يا بنية أصبري. لم يقل: تعالي إلى بيتي، تعالي حتى أنصفك، تعالي حتى أعطيك، لأن الآن كثر الطلاق، تسمعون بعد قليل بعض النسب التي أثرت على البيت المسلم، وما أسباب اهتزاز البيت المسلم. فماذا قال؟ قال: يا بنية أصبري فإنما هو جنتك ونارك. تقول أسماء: والله أني سمعت أبي يذهب يمشي منها وهو يركب الدابة ولصدره أزيز كأزيز المرجل، يبكي، أثر عليه الموقف، لكنه لا يستطيع أن يخببها على زوجها، لا يستطيع أن يؤثر عليها، لا يقول: اتركي بيت زوجك. كم من هذه الرسائل السلبية والإسقاطات العجيبة على بناتنا. إن لم تجدي بيتا واسعا، وإن لم تجدي بيتا مرفها، وإن لم تجدي تمشيات، وإن لم تجدي سفريات، فعودي إلى بيت أبيك أفضل، كلي واشربي واجلسي. هذه بعض الأمور التي تذهب البنت من بيت أبيها وهي تذهب إلى بيت زوجها وهي محملة بهذه الأمور، فلا تستطيع أن تصبر. لماذا في كل 8 دقائق طلاق في بلادنا؟ والشيخ لعله أن يبين لكم كم يمر عليه في الإفتاء من هذه الأمور، شيء يشيب لها الرأس. لماذا؟ لأن البيت المسلم لم يقم على ما كان عليه البيت في زمن محمد صلى الله عليه وسلم. بعض الأمور التي تهز البيت، النبي صلى الله عليه وسلم انظر صبره حتى على المرأة، صبره عليها. عائشة رضي الله عنها وأرضاها يثني عليها ويمدحها ويظهر حبه لها، وتقول: والله أني كنت أرجل النبي صلى الله عليه وسلم ورأسه في حجري وأنا حائض. كان يقدر ما يمر عليها ويعتريها من الظروف. تقول: والله أنه كان أشرب الماء فيأتي ويأخذ هذا الكأس أو الإناء فيشرب من مكان من مكان فمي، لكن الآن أنا لي إناء، والزوجة لها كذا، والابن له كذا، وأنا أتقزز أن أشرب في إناء الزوجة أو الابن أو غيره. أما محمد صلى الله عليه وسلم تقول: كنت أنهس العظم أو العرق، ثم أأكل منه، ثم يأخذ صلى الله عليه وسلم ويلفه أمام ناظريها ثم يأكل منه. يوم من الأيام صلى الله عليه وسلم أو ليلة من الليالي كان في بيت ميمونة. لا بد من الصبر، لا بد من الحكمة، لا بد من مداراة الأمور، لا بد من مسايرة الوضع. كان سابقا كان مثلا ثري، الآن لا يملك شيء. قال: فخرج صلى الله عليه وسلم من بيتها لقضاء الحاجة بأبي هو وأمي الذي صلى بالرسل وتقدم بالأنبياء وكلمه الله دون ترجمان، صلوات ربي وسلامه عليه. ليس في بيته أكرمكم الله دورة مياه يخرج
إلى الخلاء فتغلق عليه الباب حينما رأت أن حبيبها ليس بجوارها، فظنت بغيرتها أنه قد ذهب إلى ضرة من ضراتها أو شريكة فأغلقت الباب دونه. الآن نتخيل لو كان أنا أخرج وأسهر مع أصحابي ثم تأتي الزوجة وتغلق الباب دوني وتقول اذهب إلى من كنت تسهر عندهم، ماذا يكون؟ يقيم الدنيا ولا يقعدها. فطرق الباب، قالت اذهب إلى من كنت عندها. فقال صلى الله عليه وسلم والله ما كنت إلا قاضي حاجتي، انظر يحلف لها. فقالت أما الآن ادخل، يعني ولم يحدث شيء. وبقي البيت العجيب، تأتي صفية بنت حيي رضي الله عنها فتقول يا رسول الله وهو في مرض الموت، يا رسول الله والله لوددت أن الذي بجسدك بجسدي. فتضحك عائشة وتلمزها هي وصفية، فقال صلى الله عليه وسلم مضمضنا، يعني أخرجنا ما يعني تكلمتن في يعني صفية، يعني مضمضنا الدم أكل لحم أخيه. ثم قال والذي نفسي بيده أنها صادقة، أنها صادقة. انظر يطيب خاطرها. الآن البيت المسلم من فيه الأب نحتاج إلى أن نحترم الأب. أما الطاعة والبر فقد أمر الله بها، لكن كيف أحترم أبي؟ كيف أقدر أبي؟ يا أخوان، أحد الناس يقدم وليمة لأصحابه ولأصدقائه، وإذا هم أصحاب يعني مناصب، وإذا هم يأتون على العشاء فيأتي هذا الأب يقوم وهو يتعكز على عكازة يريد أن يأكل مع الأضياف، فيقول هذا الابن لا ارجع أنت بعدين لأبيه. ثم كان هناك موفق ممن كان على هذه الوليمة قال والله لا تدخل فمي ما دام أن هذه طريقتك مع وأدبك مع والدك، فكيف مع أصحابك؟ والله وخرج من المناسبة. يقول الزبير بن العوام والله ما سجدت سجدة إلا ودعوت، عبد الله بن الزبير ما سجدت سجدة إلا دعوت لأبي. هذا أجده يعني أقل الاحترام والأدب. قال يقول أبو هريرة كيف أنت مع أبيك حينما شاهد ذلك الرجل؟ هل تمشي أمامه؟ قال إذا كان ليلا مشيت أمامه، وإن كان نهارا مشيت خلفه، لا أسكن فوقه ولا أتحدث أمامه ولا أتعالى عليه. انظروا إلى أدب إبراهيم عليه السلام مع أبيه. هذه تقوم البيوتات المسلمة على مثل هذا الأمر. إبراهيم عليه السلام 4 أمور قال المفسرون أعظم كلمة قيلت في القرآن أدبا مع الأب كلمة إبراهيم مع أبيه، يا أبتي يا أبتي يا أبتي يا أبتي. في الأخير سأستغفر لك ربي، يستغفر له ربه بعدما واجه. قال المفسرون أن والد إبراهيم كان ممن ساعد في إضرام النار حتى يحرق ابنه. لماذا؟ لأنه يرى أنه تعدى يعني خطوط حمر تجاوزها إلى المعتقد، إلى ذلك الصنم الذي كانوا يعبدونه من دون الله، حتى أن إبراهيم عليه السلام قال يا سارة والله ما على وجه الأرض إلا أنا وأنت نؤمن بالله ربا واحدا. يوسف عليه السلام عندما قدم أبواه من البادية ماذا صنع عندما كان على العرش؟ هل نزل إليهما؟ لا، آوى إليه أبويه. قالوا أنه رفعهم إما من البداوة وإما لأنهم كان ينزلان تحته، رفعهما أدبا مع أبيه ومع أمه. أيضا من أهم عوامل الاستقرار حتى لا يأخذنا الوقت التعاون على أداء الواجبات الدينية. قال تعالى وأمر أهلك بالصلاة، هذا السياج. والنبي صلى الله عليه وسلم يعرض لنا شكلا من هذا التعاون بالمعروف وحسن التصرف مع الأسرة.
في حديث أبي هريرة رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: رحم الله رجلا قام من الليل فأيقظ امرأته فصلت، فإن أبت نضح في وجهها الماء، ثم قال: ورحم الله امرأة قامت من الليل فصلت ثم أيقظت زوجها فإن أبى نضحت في وجهه الماء. هذا رواه النسائي. النبي صلى الله عليه وسلم يأمر ذلك الرجل أن يعود رغم أنه في الجهاد، يعود حتى يحج مع امرأته حتى لا تسافر لوحدها. يعني هذه هي المساعدة في الأمور الدينية. أبو هريرة رضي الله عنه وأرضاه قسم بيته قسم ليلة إلى 3 أقسام. هذه كلها من المساعدة في الأمر بالمعروف والتعاون على الخير في البيت المسلم. من الأمور أيضا المشاركة في أداء المسؤوليات. عندما سئلت عائشة رضي الله عنها كيف كان النبي صلى الله عليه وسلم في بيته، قالت: كان يكون في مهنة أهله، كان يفلي ثوبه ويخصف نعله ويحلب شاته، ويكون في مهنة أهله صلى الله عليه وسلم. يوم من الأيام ينزل السوق صلى الله عليه وسلم ثم يبيع ويشتري ثم يساوم، ثم أخذ صلى الله عليه وسلم ما اشتراه، فقال الصحابة: يا رسول الله نحمل عنك. فقال: صاحب الحاجة أولى بحاجته صلى الله عليه وسلم. لقد كان صلى الله عليه وسلم أعظم الناس في بيته، فكيف نحن في بيوتنا حتى يقوم ذلك البيت؟ بعض الناس يقول: الكلمة كلمتي والرأي رأيي وكلمتي لا تنزل الأرض، وكأنها قرآن منزل. النبي صلى الله عليه وسلم سمع من أم سلمة عندما كانوا في صلح الحديبية، ثم رجع إلى خبائه صلى الله عليه وسلم وهو مهموم، فسألته فأخبرها بأن الصحابة كأنهم يريدون أن يذهبوا بعد أن مكنوا إلى مكة لأداء العمرة، بعد أن أصبحوا في قوة. فقالت: يا رسول الله اطلب الحلاق ولا تحدثهم، وسوف ترى كيف يمتثلون. اخرج إلى الحلاق واحلق ولا تكلمهم. فقال: أين معمر بن عبد الله؟ فجاء معمر بن عبد الله وكان هو صاحب حلاقته أو رأسه، وكل واحد من الصحابة له تخصص. معاوية رضي الله عنه وأرضاه كان صاحب أظفاره، وعبد الله بن مسعود كان صاحب سواكه، وبلال كان صاحب عنزته وأيضا أذانه، والمغيرة صاحب نعله صلى الله عليه وسلم، كل واحد في مهمة. فقال: يا معمر دونك رأسي. عندما حلق هذا الجزء قال: أعطه لطلحة ابن عبيد الله فقد أبلى بلاء حسنا في أحد. وأما الجزء الآخر يوزع بركة، ينشدون البركة في زمنه وفي حياته صلى الله عليه وسلم. ثم قال: وزعه على المسلمين. كادوا أن يقتتلوا. هذا رأي المرأة، يعني ألا تستشار هذه المرأة حتى في بيتها، حتى في ألوان وفي دهانات بيتها، حتى في زواج ابنها وابنتها، هي الركن الآخر من البيت. قال صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلق رضي منها آخر. وعمر عندما قال لزوجته رضي الله عنهم: تراجعينني؟ قالت: والله أن الذي خير مني راجع الذي هو خير منك. يعني نساء النبي صلى الله عليه وسلم وأمهات المؤمنين راجعنا النبي صلى الله عليه وسلم، وأيضا طلبنا النفقة، وأيضا رفعنا الأصوات، ومع ذلك تحمل صلى الله عليه وسلم. عندما اختصم مع عائشة رضي الله عنه وأرضاها قال: أترضين أن يحكم بيني وبينك؟ انظر يحكم أبا عبيدة. قالت: لا يا رسول الله، ذلك رجل لا يحكم لي عليك أبدا. قال: أترضين أن نحكم عمر رضي الله عنه وأرضاه؟ قالت: لا يا رسول الله، ذلك رجل أهابه. فقال: أترضين أن نحكم أبا بكر؟
قالت نعم يا رسول الله. إذن انظر حتى في البيت يحكم. عندما دخل أبو بكر الصديق وهما يختصمان وهي ترفع صوتها أراد لطمها، ثم بعد ذلك حال بينه وبينها. خرج أبو بكر الصديق ثم سمع أنه قال صلى الله عليه وسلم، وذكره السهيلي في الروض الأنف، قال أنه قال أرأيت كيف منعتك من الرجل؟ فضحكت وضحك وارتفعت الضحكات، فعاد أبو بكر وقال أدخلاني في سلمكما كما أدخلتماني في حربكما. هذا هو محمد صلى الله عليه وسلم، لأن المرأة ليست ملاك ينزل من السماء، ليست مبرأة من كل ذنب أو من كل نقص. قال صلى الله عليه وسلم استوصوا بالنساء خيرا فإنهن خلقن من ضلع وإن أعوج ما في الضلع لا إن أتيت تقيمه كسرته. أيضا من الأمور أو الأمر الثالث من أمور استقرار البيت تبادل حسن التعامل. يا أم فلان، لكن يا أخوان انظروا ما هي أسماء زوجاتنا في هذه الجوالات. يا أخوان، واحد يكتب الإسعاف، واحد يكتب الطوارئ، واحد يكتب المطرقة زوجته، واحد يكتب كذا، لكن أين الذي يكتب أم فلان، يكتب حبيبتي، يكتب كذا؟ هذه من الأشياء التي تدفع هذا البيت قدما، وأن تعين هذه المرأة الزوج في رعاية الأبناء وتربية الأبناء. في حديث ابن عمر الذي رواه ابن ماجة قال صلى الله عليه وسلم خياركم لنسائهم. الأمر الرابع هو الشورى، وذكرناه من عوامل استقرار المنزل الشورى. تبرز قضية أيها الأحبة، بقي لي 10 دقائق. تبرز قضية ترزح تحتها كثير من البيوتات، بل أنها تزداد آلامها داخل الحجرات. لون من ألوان الخلل الاجتماعي والأذى الحسي والمعنوي الذي يكون في بيوتاتنا. ولا ريب أن الإسلام اعتنى بالبيت المسلم. إن من يرى حال البيوتات المسلمة، ومن قال هلك الناس فهو أهلكهم، من يرى حال بيوتات بعض المسلمين يصاب بالدهشة، تفكك، انحلال خلقي، أسأل الله أن يجيرنا وإياكم وأن يحفظ بيوتات المسلمين، أخلاقي، أسري. الذي يروج لهذه الأمور من لا خلاق له، الذين ذكرت أنهم وجهوا سهامهم إلى البيوت المسلمة، بل أن هناك قنوات تتجاوز الآلاف، قنوات تعلم السحر، وقنوات تعلم الاختلاط وتربي، وقنوات أيضا تعلم كيف تنتهك المحارم، وقنوات تعلم كيف يختطف العقول. لماذا اختطفت عقول أبناؤنا؟ لماذا وجدوا لقمة سائغة لتلك المنظمات الخبيثة التي وجدت بعض الأبناء صيدا سهلا؟ لأنه لم يقم على أساس قوي، لأن كل في حاله. الأب يلهث خلف تجارته ويقول أنا أربي وأنا أبني وأنا أعد لكم وأنا أتعب وأنا أريد أن أؤمن لكم لقمة العيش. جزاك الله خيرا، لكن هناك أمور. أين أنت من الابن؟ أين أنت من البيت؟ أين أنت؟ لماذا تغيب بالأيام؟ لماذا تسهر؟ لماذا؟ يا أخوان، دخلنا بين أسر، بين أزواج، وإذا هي تقول تلك المرأة الضعيفة أنا أجلس بين 4 حيطان، وإذا هو يسهر إلى الساعة 3 من الليل. أمور كثيرة، هذه عرضة لأن تنحرف، هذه عرضة لأن يأتيها بعض الأمراض النفسية. أيضا هو أحيانا لا يجد من المرأة أن تكون هي التي تجعل هذا الزوج أو تجذب هذا الزوج وتجعله محبا لها. من الأمور أثبتت الدراسات العلمية الميدانية أن 35% من حالات العنف الأسري سببها ضعف الوازع الديني. من الأسباب أيها الأحبة أن البيوت تتخلخل وأنها ضعيفة، وأن الهواء وأن الماء يدخل إلى هذه البيوت. ليس هدفي الماء والهواء، لكن أمور تخلخل هذا البيت.
أنها التساهل في جوانب التربية. النبي صلى الله عليه وسلم رأى عمر بن أبي سلمة فقال يا غلام، رباه قال يا غلام سم الله، كل بيمينك، كل مما يليك. هذه تربية. جاء الشاب وسأله الزنا والصحابة أرادوا ضربه، لكنه عمل معه مراحل نحتاج أن نعملها مع أبنائنا الذين لا يصلون. كم قال قم 5000 مرة، مروا أبناءكم بالصلاة ل7 واضربوهم عليها ل10، بينها 5000 مرة قم. كم كنا هذه الأمر؟ الابن يا إخوان تتخطف أشياء، الابن يعني يصارع أشياء في الشارع ويصارع أشياء يشاهدها في هذا، لكننا نحتاج أن نكون بأن نزرع القيم والأخلاق والدين ومراقبة الله والخوف من الله حتى يقفز إلى المسجد. إذن التربية يقول للشاب ادن مني، ثم يضربه ويطمئنه على صدره، ثم يقول أترضاه التقرير، ثم يدعو له 4 مراحل. كم فعلنا مع أبنائنا؟ كم الذين يصلون معنا في الفجر من أبنائنا؟ كم الذين نعاني منهم في أن نوقظهم لصلاة الفجر؟ أيضا كم الذين يتأخرون؟ كم من الأبناء أيضا قد شطح وشرب السجارة وغيرها؟ نحتاج أيها الأحبة إلى أن نقف مع أبنائنا، إن لم نحطهم بسياج التربية الإسلامية تخطفتهم الذئاب البشرية، تتخطفهم أيضا الأيدي الخبيثة، أيضا الذين يترصدون. بعض الشباب أيها الأحبة وقفت معه في السجن، والله يا أخوان أنه لم يبقى له في كلية التربية إلا ترم واحد، في كلية الطب إلا ترم واحد. ثم يقول قال الأصحاب ليلة واحدة 7 سنوات دراسة، أنت لا تمل؟ أنت ما تطفش؟ أنت ما أنت من الشباب؟ يا أخي تعال سولف معنا بس ذا الليل ونتعشى وفلة وطلعة. طيب وبعدها؟ قال أتيت في المغرب والله ما هي إلا 10 دقائق ثم دوهمت الشقة وقبض علي وحكم علي ب3 سنوات، ضاع الطب وضاع المستقبل وضاع كل شيء في حياتي. طيب الأصحاب هل أتوا؟ هل زوروك؟ قال والله ما شاهدت واحد منهم منذ 3 سنوات. إذن يا أيها الأحبة الذئاب تتخطف تترصد. أنا إن طردت ابني، إن لم أحط ابني، إن لم أقترب منه، إن لم أربيه، إن لم أهتم به، تخطفته الأيدي. أيضا أنا أريد أن أستعجل. من الأخطار التي تهدد الأسر العنف ضد المرأة، وخاصة المشاكل الأسرية بين الأب وبين الأم والأبناء يشاهدون. يا أخوان كم تضرب الأم من الزوج؟ ثبت أن 90% من الأزواج أن العنف الأسري من قبل الأزواج ضد الزوجات، 90%. طيب هذه 90% أمام الأبناء، كيف تريد أن يخرج هذا الابن إذا كان عنده اهتزازات؟ بعض الأبناء نشاهدهم في المدارس بعضها يقول يرسم رسمة في الكراسة يا أخوان، يرسم رسمة غرفة وغرفة وغرفة وغرفة، والتلفزيون يرسمها في مكان. فجاء المرشد وهو يخبرني، قال المرشد الطلابي أتيت إلى هذا الابن عجب هذه الصورة، فناديت عرفت أن عنده خلل، فناديت الأب قلت عندك مشاكل أنت والزوجة؟ قال نعم والله أن لي 1.5 سنة لا أنام في الغرفة التي تنام فيها، وأن بيننا مشاكل، وأني أنام في غرفة. قال انظر إلى الصورة. والأبناء قال كل واحد من الأبناء لديه شاشة في غرفته وفي حجرته. طيب هذه سببت خلل. قال أن تريد أبنائك، أن تريد أن يعودوا، أن تريد أن تحفظهم، هم الثمرة، هم المال. قال نعم. قال من الليلة تعود إلى حجرتك وإلى غرفتك ويسمعون من كلام لأمهم. قال والله بعد أسبوع يقول المرشد، يقول وإذا هو يرسم بيت، وإذا الأب والأم في غرفة، وإذا الشاشة شاشة التلفزيون في الصالة، وإذا هم يجتمعون الآن. كتب الابن، الأخت، الأخ، الزوج، الأب، الأم، وإذا هم يجتمعون في طاولة الطعام. هذه هي التي نريد. أيضا كذلك من بعض الإخوان يعتدون على الأخوات ضعيفة. كان يركب معي أحد الآباء وذهبنا إلى محاضرة في منطقة من المناطق، فكنت تحدثت حول الخطبة كانت حول العنف الأسري، فقال والله صادق عندي ابن صغير في السادس الابتدائي يقفز من على المركة أو التكاية
ويلطم أخواته اللواتي في الجامعة ويضرب أخواته. قلت ماذا تقول؟ قال أعزز فيه ذلك، أقول أنت خليفتي وأنت ابني وأنت اللي بتقوم على رعايتهم وأنت. بدأ يعزز فيه هذا الجانب والعنف. يا أخي مسكينة هذه البنت، ويعني لا بد أن تبين فضلها ومكانتها. وكم من البنات يعني لو أذكر لكم قصص قمنا على رعاية الآباء والأمهات عند الكبر. أيضا أيها الأحبة، باقي لي دقيقتين أذكر لكم الأسباب سريعة. البعد عن شرع الله، أن البعض يأخذ ما يريد من الشرع ويترك ما يريد، وهذه من صفات بني إسرائيل. الوقوع في المعاصي والمنكرات، وأدخل المنكرات إلى بيتي. يقول أحد السلف: والله أني أجد ذلك في سوء خلق زوجتي ودابتي. استشعار أن التربية تحتاج إلى صبر وحنكة. يقول صلى الله عليه وسلم في الأدب المفرد عند البخاري: الأدب من الآباء والصلاح من الله. نسيان العقاب الإلهي: كلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. قلة الذكر: إن الشيطان يجري من ابن آدم مجرى الدم فإذا ذكر الله خنس. هل علمنا أبناءنا الذكر؟ هل أحطناهم من شياطين الإنس والجن؟ نحتاج إلى إعادة نظر. استغناء الناس بعضهم عن بعض، هذه من الأسباب. دور الألعاب الإلكترونية ومنها البلاي ستيشن، وله من اسمه أوفر الحظ والنصيب، دمر عقول أبنائنا. والدراسات الأخيرة تقول أن الذي يبقى عليه 6 ساعات متوالية أنه يبدأ يفسد في خلايا المخ. يا أخوان، نشتري أشرطة ب200 ريال في هذا البلاي ستيشن كلها تعلم القتل. لماذا قتل بعض الأبناء أبيه وأمه وأخته، وأيضا انتهك وقتل جنودنا، وأيضا انتهك أيضا أمن بلدنا؟ لماذا؟ إلا من هذه الأشرطة، ونحن من ساهم في شرائها. العلاج أن نقوي الوازع الديني، مراقبة الله في الخلوات والجلوات، تحريك الجوانب الأخلاقية والقيمية. يا أخي نجلس مع أبنائنا، لماذا لا نعلمهم أشياء؟ كلا والله لا يخزيك الله أبدا. تصل الرحم، تقرئ الضيف، تكسب المعدوم، تعين على نواب الدهر. نحتاج أن نؤصل هذه فيهم. أيضا نشر ثقافة العفو والتسامح بين الأبناء وبين الزوج والزوجة. في الأخير المودة والرحمة بين الأزواج. الكلام في هذا الجانب يطول، الكلام هو لشيخنا الشيخ سعد يعلق عليه وأيضا يعزز هذا الجانب. فما أحوجنا إلى أن نبني بيوتا صحيحة سليمة، حتى لأننا نحتاج إلى أبنائنا. فكثير من الأبناء الذين في السجون وفي دار الرعاية ضحايا لبعدنا ولقلة تربيتنا، وأيضا عدم إحاطتنا بهم، وأيضا وضع السياج الإيماني على أجسادهم، وفتحا بنافذة على قلوبهم حتى ينطلقوا في ميدان الحياة، وحتى لا يكونوا عرضة لأولئك الذين يتربصون بهم. أسأل الله أن يبيض وجوهكم، أسأل الله أن يصلح أبناءنا، أسأل الله أن يقر أسرنا، وأن يجعلها محفوظة بحفظ الله لها. شكر الله لكم، وليتفضل شيخنا الدكتور سعد جزاه الله خيرا، وصلى الله وسلم على رسوله. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فنشكر الشيخ حسين أحسن الله إليه، ذكرنا بسلفنا وهم قدوات لنا، والذي أمرنا أن نقتدي بهم هو الله. والله تعالى يقول: لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. وحياته مليئة بالعبر ومليئة بالعظات، وهو دليل في المجتمع الذي عاش فيه ولأمته من بعده، لأن يتخذوه قدوة
عليه الصلاة والسلام وطلابه الذين كانوا حوله من الصحابة، وكيف كان تعاملهم نمط غريب فريد نحتاجه نحن، ولكن لعدم الاتصال بالسيرة النبوية عند الناس ضعف عندهم التخلق بأخلاقه، وانشغلوا بما لا ينبغي أن ينشغلوا به. ليست الحياة أن أعيش لآكل، ولا أن أعيش لأشرب، ولا أن أعيش لأتوظف، ولا أن أعيش لنفسي، لكن الحياة أن أعلم ما الحكمة من خلقي. ثم أنا في بيت ومسؤول عن البيت، ما الذي يجب أن أقدمه لهذا البيت؟ سأسأل عنهم يوم أن أقدم على ربي. ما الذي أقول؟ عندي مثلا من الأولاد كذا، عندي زوجتي، أسأل عن هؤلاء جميعا. ما الذي أملك من الجواب؟ وقد أحسن جزاه الله خيرا بما ضرب من الأمثلة والقصص التي فيها عبرة وفيها عظة. لكن يجب أن نعلم بأن استقامة البيت لا تتأتى إلا من استقامة الزوج واستقامة الزوجة واستقامة الأولاد، بهذا يستقيم البيت. بل باستقامة هذا البيت وهذه الأسرة يستقيم المجتمع، وهو في أشد الحاجة إلى الاستقامة. لكن ما هي استقامة الزوج؟ استقامة الزوج في صلاحه في دينه وصلاحه في خلقه. عند صلاح في الدين، والدين كله صالح، وصلاح في خلقه. إذا أتاكم من ترضون دينه وخلقه فزوجوه. ليس المراد أنني أغيب البنت عن بيتي لأي إنسان طلبها، لا، لكن يجب أن أعرف فيها الصفات التي تؤهله لأن يكون كفءا لها، ليكون لي أنا نصيب وافر من صلاح هذه البنت وصلاح أولادها. قد لا ينقطع الأجر لي بسبب هذه البنت من حيث لا أشعر، ولا تكون عندنا النظرة الجاهلية التي لا تزال عند كثير من الناس يريد التخلص من المرأة. الجاهليون كانوا يتخلصون منها بدفنها، ونحن نتخلص منها بتسليمها للفجرة. لا ينبغي هذا. هذه ينبغي أن تعلم بأنها ثمرة الفؤاد. اختر لها الزوج المناسب، الزوج الصالح، لأنه إن رضي أكرمها وإن غضب لم يظلمها. ألا تعلم بأن نوح ابن مريم قاضي مرو كان عنده بنت صالحة طلب لها الزوج؟ تدري من زوج؟ زوج الحارس الذي كان يحرس البستان عنده. الحارس الذي كان يحرس البستان عنده قال له يوم من الأيام يا مبارك أريد عنبا من المزرعة، فجاءه بعنب حامض مر وأعطاه. قال يا مبارك العنب حامض، أعطني
عنب آخر، فذهب وأتاه بعنب آخر وإذا به حامض. قال: يا مبارك، اتق الله ربك، أنت في هذا البستان من كذا وكذا سنة لا تعرف العنب الحالي ولا العنب الحامض؟ قال: يا سيدي، أنت جعلتني أجير على البستان ولم تجعلني آكل للبستان. أنا أمين على بستانك، ما كنت آكل منه، أجير، والله ما أعلم أين الحالي من الحامض. قال: إذن هذا هو الذي يصلح لبنتي، وهو عنده في البستان. فزوجه هذه البنت وأنجبت عبد الله بن المبارك. أنجبت عبد الله بن المبارك. إذن أقول يا أحبتي، نعم، لابد أن نختار لموليتنا الزوج الصالح. احرص، إذا ما وجدت الزوج الصالح خلا تبقى في البيت، أحسن من أن تسلمها إلى فاجر من الفجرة ما يراعي فيها لا يعني إنسانية، ولا يراعي فيها يعني رحمة ولا مودة، وإنما أشد من الذئب على الماشية، ما عنده من التعامل شيء. يعني يجب أن نختار حقيقة. عمر رضي الله عنه لما مات زوج حفصة عرضها على الصالحين. ترى لا مانع أنك تعرض البنت على الصالحين، ما في حرج هذا حقيقة. وشو اللي جعل صاحب مدين؟ الله ذكرنا بقصة صاحب مدين ليه؟ لأنه عرض ابنته على من؟ على موسى، سواء كان شعيب أو غير شعيب. واللي أشار عليه من؟ البنت. وترى البنت من أصلها أنها لم تزاحم لم تزاحم الرعاة أبدا، كانت هي وأختها في مكان بعيد ما تزاحم. وجاء موسى: لما لا تسقون؟ وبينت له السبب في ذلك، وحمل الحجر اللي على البير وسقى لهما، ثم تولى إلى الظل فقال: ربي إني لما أنزلت إلي من خير فقير. فجاءته من؟ إحداهما تمشي عليه على استحياء: اللهم ارزق بناتنا اليوم الحياء. ما أمنت. أريد صقع صدق. قلوا آمين. والذي نفسي بيده، النساء اليوم يحتاجون إلى الحياء أكثر من احتياجهم للهواء. ما عاد فيه الآن جالسة يعني أمام رجل أجنبي بينها وبين الماسح. هذه خطير الأمر، ما هو بسهل يا أحبتي. لا ينبغي أن تربى المرأة. هذه جاءت تمشي عليه، لا إله إلا الله، تمشي على استحياء. قالت: إن أبي، ما قالت أنا أحبك، شفت من كذا، إن أبي يدعوك. ترى ما أنا اللي دعوتك، أبي يدعوك ليجزيك أجر ما سقيت لنا، يعطيك يعني يكافئك على ما صنعت. قالت: يا أبتي استأجره إن خير من استأجرت القوي الأمين، قوة في دينه وفي حياته وأمين. وحصل ما حصل. الشاهد من ذلك أنه لابد أن يكون الأب متميز بصفات الاستقامة ليستقيم البيت. لكن إذا كان صاحب معول هدم، البيت كله إيش؟ مهدوم. الله يقول: قوا من؟ أنفسكم، أي صلاح الأب وصلاح الأم. ومن الدرجة الثانية؟ أهليكم. فترى عندنا اللي صالح قوا أنفسكم، وذيك تركها أهليكم. وش عذره؟ قال: ما أملك هدايته، الله يهديهم. هل بذلت أنت من أسباب الهداية شيء؟ القلب نحن نتفق وإياك أن هداية القلب من الله، لكننا نختلف معك بأنه لا بد من بذل السبب في الدعوة والتوجيه والإرشاد. لازم. الله قال: قوا أنفسكم وأهليكم، يعني أنت لك سبب، لك مسؤولية، ومسؤولية كبيرة جدا. كذلك لا بد من استقامة من؟ المرأة.
المرأة. الدنيا كلها متاع، وخير متاعها المرأة الصالحة. المرأة الصالحة يجب أن تحرص على، يعني المرأة الصالحة احرص على أن تكون عمود من أعمدة البيت، لأن وراء ذلك منافع كبيرة جدا. وترى بصلاح الزوج واستقامة الزوج واستقامة المرأة إيش؟ يستقيم الأولاد. وبهذه الثلاثة، استقامة الزوج واستقامة الزوجة واستقامة الأولاد، يستقيم أو تستقيم الأسرة. وباستقامة الأسر يستقيم المجتمع. وباستقامة المجتمع تكون الحياة سعيدة، ويعيش الناس يعيش الناس في طاعة وفي أمن وفي رخاء وفي أداء الحقوق. لأن ترى إذا صلح الولد أول من يؤدي حق الله من اللي عرفه بالله؟ أنت. لأن أول ما ينطق يجب أن تنطق بإيش؟ بلا إله إلا الله. أم سليم لما نطق ابنها أنس ماذا قالت؟ قالت قل لا إله إلا الله. وش قال أبوه مالك بن النضر؟ قال لا تفسدي علي ولدي. مثل بعض الناس اليوم إذا قلنا الولد في حلقات التحفيظ في كذا، قال اتركوني خله يقعد. سبحان الله، من بيفسدونه بيستلمونها للشر، وإذا استلموها للشر وين يودونه؟ اعمل على تحصينه. تحصين ترى مطلوب، تحصين قلبه، تحصين عقله، تحصين أخلاقه، تحصين سلوكه، تحصين أخذه وعطاءه، تحصين يعني من يصحب، تحصين كذا وكذا. قال لا تفسدي. قال لما نطق أنس قالت قل لا إله إلا الله. ماذا قال مالك بن النضر؟ قال لا تفسدي علي ولدي. أصبح الآن أمامها عقبة وهو الأب، وعقبة كؤود. تريد أن يصلح الولد، أن يكون في ميزانها. هي يعني دعت القوي رب العالمين، قالت اللهم إنه يحول بيني وبين ابني، أنا ما عندي حول ولا قوة، الحول والقوة لك، اللهم اكفنيه بما شئت. خرج سافر فقيض الله له قاطع طريق فقتله. أصبح أنس الآن يعني انفردت به من؟ أمه. انفردت به أمه. لما انفردت به أمه ربته وخرج أنس. والله ما أظن اللي في أولى ابتدائي إلا ويعرف أنس، وما أظن مسلما على وجه الأرض إلا ويعرف أنس. في ميزان من؟ في ميزان أمه. لكنها من البداية يعني كل يهدي للنبي صلى الله عليه وسلم هدية. لما قدم المدينة قالت يا رسول الله كل أهدى لك هدية، أما أنا فليس عندي هدية إلا ابني أنس، أريد أن يخدمك. والله أن أنس في تلك السن ما يخدم. كم سنة؟ 10 سنوات ما يخدم، لكنها امرأة عاقلة تريد أن يتربى في مدرسة النبوة. ومن تربى في مدرسة النبوة لم يخرج إلا صالحا مصلحا، صالحا مصلحا. وبعد 10 سنوات في خدمة النبي صلى الله عليه وسلم خرج أنس ليكون هو ثالث راوي في الحديث. أكثر الرواية في الحديث هو الثالث، 2286 حديث يرويها من النبي صلى الله عليه وسلم للأمة. في ميزان من؟ في ميزان المرأة الصالحة. الأولاد كذلك نحن نحتاج إلى أن يستقيموا، لكنهم لن يستقيموا والأهواء تدخل عليهم من كل باب، ولا الشبهات من كل مكان، ولا الشهوات فتحت مصاريعها، ولا قرناء السوء، ويبتعدون عن البيوت، ولا يلاحظون ولا يتابعون، ولا نبذل معهم شيء. في الليل وين الولد؟ ينام الأب والولد ما يدري وينه. وصلاة الفجر
قم ما قام، وترك صلاة الفجر وصلاة العصر ما قام. وين الأب؟ وين الأب؟ وين المسؤولية؟ نحن نحتاج إلى بيوت آمنة، بيوت مطمئنة. لن تكون كذلك إلا بأن نبذل بذل ونستعين بالله. والاستعانة بالله تراها من أقوى أسس الاستقامة في البيوت. إبراهيم عليه السلام لما احتاج الولد ماذا قال؟ ربي هب لي من إيش؟ من الصالحين. أنت تدعى الله في الولد الصالح قبل أن يولد. قده يخطط الولد وين مدرسته قبل أن يولد. ما خطط على استقامة الولد، ما جعل في مدارس التحفيظ في المساجد في كذا، ما اختار له مدرسة من أجل أن يتربى على القرآن. ينبغي بأن يكون لنا بذل وأن يكون لنا جهد. أنا أقول القلوب ليست لنا، لكن البيان، الدلالة، الإرشاد، التربية، ينبغي أن نبذل في ذلك من أجل أن نساهم في البناء، وأن يكون لنا ثواب في فتح أبواب الخير على أولادنا وفي غلق أبواب الشر عن أولادنا، وندعو لهم ربي هب لي من الصالحين. ما اللي جاء له؟ إسماعيل. أي إسماعيل. وترى لما زاره في مكة ودخل عليه ما وجده، وجاء عند زوجته قال كيف حالكم؟ قالت بشر حال. ما كانها راضية عن إسماعيل ولا راضية عما هي فيه، ولا راضية إلا دائما تسخط نعوذ بالله. وأخذت ضيقت صدره ولا وسعته؟ ضيقته. قال سلمي لي على إسماعيل إذا جاء وقولي له يغير عتبة بابه، لأن في البيت مشكلة، أدام هذا عمله في البيت مشكلة، يغير عتبة بابه. جاء، قالت جاء كذا، قال ذاك أبي ويأمرني بطلاقك، الحقي بأهلك. كالمرة الثانية سأل، قالت إيش؟ نحن بخير وفي أحسن حال وإلى آخره. قال قولي له يثبت عتبة بابه. الأولى شوف كيف قوضت البيت بما قالت، والثانية بنت البيت بما قالت. نسأل الله التوفيق والسداد، وجزا الله الشيخ حسين خيرا وبارك فيه، وبارك في جهوده المبذولة شرقا وغربا شمالا وجنوبا، وجزاه الله خيرا، والذي بذل من وقته الكثير والكثير، وكثر الله من أمثاله في المجتمع، لأن المجتمع في حاجة إلى طلاب العلم بأن ينشروا الخير. والله أعلم، وصلى الله على نبينا محمد. واللي عنده سؤال يكتبه ويرسل به لنا إذا في شيء. بعض الذنوب والمعاصي كبيرة كانت أو صغيرة، وهذا يجعل الإنسان يشعر باختصار مدته عند إرادة فعل الخير. كيف يوازن الشخص نفسه ليكون سباقا للخير حتى وإن كان من المعاصي؟ الحمد لله، صلى الله وسلم على نبينا محمد بن عبد الله. المعاصي كثيرة، لكن الأصل في خلق الإنسان الطاعة، وليس الأصل في خلق الإنسان المعصية. والدليل على ذلك أن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل مولود يولد على الفطرة. وش الفطرة؟ الطاعة. ونسبة الطاعة عند المولود إذا ولد 100%، لكنها تأتي وسائل الانحراف. وأول من يكون سبب في انحراف الولد الأب والأم. قال فأبواه يهودانه أو ينصرانه أو يمجسانه. لكن فيه من يعمل الذنب عامدا مصرا مستمرا، وفيه من يعمل الذنب ثم يتوب ويحقق معنى التوبة. المصر هذا متوعد، عمل على فساد الفطرة، وعمل على فساد العقل، وعمل على فتح باب الهوى وفتح باب
الشبهة وفتح باب الشهوة، وضل ضلالا مبينا، وسار في طريق معصيته إلى النار، وتعرض لغضب الله، وتعرض للعنة الله، وتمردت عليه جوارحه، وتبرأت منه وشهدت عليه، وكان الذنب سببا في ظلام قلبه، وكان الذنب سببا في هوانه على ربه، وضيع بالذنب عمله، وضيع بالذنب عمره، وتشبه بالشيطان، وتشبه بالكفار، وتشبه باليهود والنصارى في اقترافهم للذنوب. ذهبت بالذنوب النعم وحلت النقم وما شابه ذلك. لكن نقول تعمل موازنة بأنك تكون تائب. كم كان مقدار التوبة عند النبي صلى الله عليه وسلم يوميا؟ كم؟ إيش بكم نقصتوها؟ زيدوها شوي. 100. يتوب في اليوم 100 مرة، والذي نفسي بيده ما عليه ذنب واحد. بعض الناس إذا قلت له تب قال شفت فيه، شفت المصايب، شفت فيه، قال شفت فيه. تبرر نفسك أنت. النبي صلى الله عليه وسلم يتوب يوميا 100 مرة، ما قالوا ايش فيه. أنت في حاجة إلى التوبة يوميا، يحتريك كثير من الذنوب والخواطر وكذا وكذا. أنت في حاجة إلى التجديد، تجديد التوبة يوميا. وترى التوبة الكلام عنها يكثر، لكن تحتاج منك 3 أمور: ماضيك تصلحه، حاضرك تصلحه، مستقبلك تصلحه. أصبحت بالتوبة صالح في الماضي، وصالح في الحاضر، وصالح في إيش؟ في المستقبل. كيف؟ صالح في الماضي بالندم على فعل الذنب، صالح في الحاضر بالإقلاع عن الذنب، صالح في المستقبل بالعزم ألا تعود إلى الذنب مرة أخرى. أما حكاية أنك تقول أنا أذنب أوازن، أنت خلقت للطاعة ولا المعصية؟ عندك كل مقومات التكوين والخلق تساعدك على الطاعة، ما تساعدك على المعصية. لكن ينبغي بأن تكون مجاهد لنفسك حتى تكون النفس مطمئنة. وترى جهاد النفس ب4 أشياء. الشيء الأول بالعلم. وين أنت في مجالس العلم؟ ما تجي مجالس العلم إلا يوم الجمعة وعدت متأخر. حاجتنا لمجالس العلم حاجة ماسة. الآن روى أبو هريرة 5374 حديث، يعني جلس مع النبي 5374 إيش؟ مجلس، مع أنه أسلم في عام خيبر في سنة 7، يعني 4 سنوات. 4 سنوات كم فيها من يوم؟ يمكن 1000 وما أدري كم فوقها. من معنى ذلك بأنه كان في اليوم الواحد كم كان يحفظ. ولازم النبي صلى الله عليه وسلم ملازمة العين لأختها، وملازمة الظل لصاحبه في العلم. كذلك بالعمل، اعمل بهذا العلم. أنتم بيض الله وجوهكم وحضرتم تسمعون وتعملون وتنقلون. الأمر الثالث الدعوة وإبلاغ الناس دين الله عز وجل، لا نكتمها. الله توعد من كتم العلم من طلاب العلم أو ممن يحمل شيء من الدين، توعده باللعنة، وتوعد النبي صلى الله عليه وسلم بلجام من النار. ولا بد من الصبر في ذلك كله، تكون النفس بذلك نفس مطمئنة. تفضل. أحد الطلاب لدي في المدرسة قدم لي هدية فأخذتها مع العلم أنه صدوق السن، فخشيت أن أؤثر على مشاعره فأخذتها فمنعني. سمعتوا ولا أعيد لكم السؤال؟ سمعتوا ولا ما سمعتوا؟ حتى الكلام ما يردون علي. سمعتوا ولا ما سمعتوا؟ إيش إنها أعطاه هدية ولا لا؟ يعني طالب أعطى مدرس، ويقول إن الصغير ما وده يكسر خاطره، والله نود إنك كسرت خاطره وإنك رديتها له، أساس تربيه من الصغر على أن الرشوة ما تجوز. ربه من الصغر على أن الرشوة ما تجوز، إنها بينشأ على أنك أخذتها منه على أنها حلال. هو لو ما أنت مدرس عنده ما أعطاك رشوة،
هلا كان جلس في بيت أبيه وأمه؟ لو جلست في بيت أبوك وأمك تجيك هدية ذا الولد؟ ما تجيك. ثم أنت له من ورائك مصالح، أنت أستاذه، كان الأولى أنك ما أخذتها وأنك علمته وقلت شكر الله لك وبارك الله فيك وأحسنت وأعطيته كلام لطيف، لكنها يا ولدي هذه في ديننا كذا وكذا، تربيه من الصغر على أنه لا يجوز هذا الأمر. لكن لما تربيه من الصغر على كل أنت اجتهدت فأخطأت، ولكن مستقبلا لو كتب الله لك إن شاء الله ما عاد يكتب الله لك هدية من أحد من الطلاب، لكن لو جاءك هدية من أحد منهم فردها عليه وقل له بأن هذا لا يجوز، شكر الله لك، وخذها بلين. نعم، ما تقول ما يجوز، لا، قل بارك الله فيك وشكر الله لك وخذها منه، نعم، وبين له ثم ردها عليه وشكرا. وإن كان معك أنت شيء فإنك أنت لو هديت له ما يرجى من وراك شيء أنت، لكن هو يرجو من وراك أنت شيء. نعم. يقول صليت مع ناس يصلون المغرب وأنا أصلي العشاء قصرا، وعندما قام الإمام للثالثة مكثت حتى انتهى الإمام وسلمت معه، فهل عملي صحيح؟ عملك ما هو صحيح، وإن كان بعض العلماء يقول بأنه ما دام في الماضي صحيح، باعتبارك أنت جئت مع إمام يصلي ثلاثا وأنت مطالب في الأصل بركعتين، لكنك دخلت مع إمام وليس لك أن تفارق الإمام، لأنك الآن فارقته وجلست بعده، واللي يجلس بمقدار ركن بعد الإمام لا تصح صلاته، وليس هناك أي مصلحة، لأنك أنت مأمور من الشرع بأن تكون تبع إمامك. لكن اللي يصلي مثلا مع إمام يصلي العشاء 4 وجلس بعد الثالثة، اللي خلاه يجلس هو أمر الشارع، لكن اللي خلاك تجلس ليس أمر الشارع، لا. فلذلك فرق بين هذا وذاك. وعلى كل فالأولى بأن تعيدها 4، لأن الأصل في صلاتك مع الإمام أن تكون 4 ولو كان يصلي 3، وجلوسك بعد الثالثة بعد الثانية ليس وراءه أي مصلحة شرعية، وتأخرت عن الإمام أكثر من ركن فأعدها 4. هذا هو الأولى وهو الأرجح في نظري، والله أعلم. شكر الله لكم شيخنا. يقول السنة الذي بنت وزوجتها شاب وشرطت عليه أن يترك الدخان، وقال لي إني تركته، ثم بعد ما أخذها رجع إلى تدخين ثاني مرة، فهل نطالبه بالطلاق علما أنه لا يصلي مع الجماعة؟ أنت قصرت، تعرف أنه يدخن ولم تسأل عن صلاته، لكنك سألت عن نسبه، من هو ولده؟ قال ولده فلان، قال والله ونعم نسب، لكنك لا تسأل عن الصلاة، تسأل عن على كل أنت قصرت حقيقة. لكن يعني إن كان كاتبا في العقد بأنه اشترطت عليه أنه ما يشرب الدخان واشترطت عليه أنه يصلي في المسجد، يلزم. ما اشترط يلزم إلزاما إن قام بالمطلوب، وإلا يفسخ القاضي بنتك منه من غير شيء. لكن إن كانك ما اشترطت ولا ذكرت فليس معك خيار إلا أن تخلع البنت منه خلع، تقدم له المبلغ اللي دفعه وتخلع البنت منه، لأن ما عندك شرط. لكن لو اشترط فالمسلمون على شروطهم وأنت لم تشترط، ولكن أسأل الله عز وجل أن يصلح حاله. أنزل جرب وادعى الله عز وجل وشوف من يؤثر عليه وتوجه إلى ربك، وأسأل الله عز وجل أن يصلح حاله وحال كل إنسان مقصر، إنه على كل شيء قدير. أحسن الله عليكم شيخنا. يقول وتقول السيدة زوجي يأمرني أن أكشف وجهي على إخوتي، ومع هذا قاطع الأهل، فما العمل شيخنا؟ نحن نرجع إلى الشرع، الحكم في ذلك إلى الشرع. هل يجوز للمرأة أن تكشف وجهها لحمو الزوج؟ ما يجوز. يعني الآن النبي صلى الله عليه وسلم قال إياكم والدخول على النساء، إياكم احذروا. قال رجل أرأيت الحمو؟ أخوه، خاله، عمه، ابن أخيه، ابن عمه، ابن خاله. قال الحمو الموت، الحمو الموت. طيب إخوانه الآن لو مات زوجها يخطبونها ولا ما يخطبونها؟ طيب معنى ذلك أنها أجنبية عليهم، أجنبية عليهم. قال والله إني أشوفها مثل أختي، فلما أنها مات أخوه راحت أخته ذي،
ما عاد يشوفها مثل أخته، إلا تقدم وخطبها وأخذها. وين أخته زمان؟ ما يجوز، بل يجب أن يعني تحتجب. إن أطاعها الزوج فبها، ما أطاعها الزوج فأبوها. إن هذا حكم شرعي، ما في خيار، ما في مجال للصلح أصلا، لأنه محسوم شرعا. قال الحم وإيش؟ الحم والموت، الحم والموت. فلا. ونقول لهذا الزوج يتق الله رب العالمين ويكون عنده غيره، وهذا أمر الله، وهذا يعني تعاليم الشرع. ليس للمرأة فيها خيار ولا للرجل فيه خيار، وإنما هو أمر الله تبارك وتعالى. يقول شيخنا من صلى ثم تذكر أنه غير متوضئ بعد نهاية الصلاة الفترة، فهل يعيد الصلاة؟ وماذا عن قوله فيها مثل خطأ النسيان؟ نعم يعيد الصلاة، لأنه مأمور بأن يتوضأ، والوضوء شرط من شروط الصلاة، والشرط لا يسقط لا بالجهل ولا بالنسيان، لذلك لا بد أن يعيد الصلاة باعتباره لم يتوضأ. لكن أما عفي عن أمة الخطأ والنسيان، أي فيما يتجاوز فيه، يعني مثل إنسان لبس ثوبا وفيه نجاسة ولم يعلم بالنجاسة إلا بعد الصلاة، فصلاته صحيحة. والدليل على ذلك أن الرسول صلى الله عليه وسلم صلى في نعل فيها نجاسة، ولما صلى فيها جاءه جبريل وأخبره يصلي، فخلعها واستمر في صلاته، فبنى على أول الصلاة مع أنه كان لابس الحذاء وفيها نجاسة. فيؤخذ من هذا، مع أنهم يقولون الفقهاء إذا كان من باب المأمورات فلا بد أن يعيد، وإذا كان من باب المتروكات فلا يعيد. وعلى كل فمثل هذا الشرط لا يسقط، لا يعني لا بد من الإتيان به، الشرط هذا الشرط. نعم. والركن كذلك، يعني ما يسقط، يمكن الواجب، نعم، السنة، المستحب. نعم. شكرا الله لكم شيخنا. يقول ما حكم من نزل منه المذي أثناء الصلاة؟ من إيش؟ من نزل منه المذي أثناء الصلاة. سمعتوا؟ ما سمعتوا؟ يقول ما حكم من نزل منه المذي وقت الصلاة؟ سمعتوا؟ ايش رأيكم أنتم؟ أعطوني رأيكم. هذا يصلي ذا ولا ما يصلي؟ هذا ما يصلي ذا، هذا بين يدي ربه عز وجل، يخرج منه المذي، يتفكر في امرأة بين يدي ربه حتى ينزل منه المذي. أما إن كان مثل علي رجلا مذاء، يعني يخرج منه المذي مثل سلس البول من غير تفكير ومن غير كذا، علي كان عنده مذي يخرج منه دائم. نعم. إن كان إنه مذاعا بمعنى مثل سلس البول يخرج من غير إرادة، فهو إذا سمع الأذان يتوضأ ثم يدخل في الصلاة إن وجد شيء يربط به ذكره، وإلا يصلي ولا حرج. أما إن كان إنه جالس يفكر في الصلاة في امرأة كذا وكذا وكذا وأمذى من هذا التفكير، فصلاته باطلة وهو آثم، لأنه بين يدي ربه عز وجل. أما استحى من ربه، أما علم أنه بين يدي ربه. كان السلف إذا وقفوا بين يدي الله عز وجل يرتعدون. ليش يرتعدون؟ لأنه بين يدي ربهم. اللي ما يحسن وقوفه بين يدي ربه اليوم لا يحسن وقوفه بين يدي ربه عز وجل يوم القيامة. فعلى كل يجب عليه في مثل هذه الحالة يعيد الصلاة وهو آثم، ويغسل مكان ويتوضأ ويغسل المكان الذي نزل عليه المذي، لأن المذي نجس. راح بالأحمر. نريد توجيها حول الاستهتار بالطلاق والتساهل به ونقض الميثاق غيره. والله الطلاق إنها أوجع راسي أنا، يوميا يأتيني من يطلق. في يوم من الأيام في الأيام الماضية وصل عندي العدد 36 أو 35 حالة طلاق في يوم واحد، وثلاث. ويجيك يقول إني طلقتها وهي طاهرة في طهر جامعتها فيه، يجي قد فتوى في جيبه، ويقول طلقتها وهي حائض. لا إله إلا الله، عجيب. قال طلقتها 3 في مجلس واحد. خطير الأمر، خطير خطير. والأسباب أسباب تافهة جدا، وأكثر ما يكون من الشباب، لأن ما عندهم إيش؟ ما عندهم سعة صدر، ومنها كلمة ومنها كلمة إلى أن طلقها.
واعتبر بأن الطلاق بأنه أمر سهل جدا. الطلاق خطير، وينبغي أن يعلم بأنه خطير. يجب أن يعلم الزوج بأن الزوجة فيها 3 خصال، أن فيها عوج دائم، صح؟ شوف اللي عيوله يقولون كذي كان زوجاتهم طيبات، يعني الزوجة فيها عوج دائم ولا لا؟ لا عوج دائم عن محمد صلى الله عليه وسلم. أنت إن ذهبت تقيمها كسرتها، والكسر وشو؟ أصبر على عوجها، ما هو بيدها ترى، هذا شيء خارج عن إرادتها. الأمر الثاني ترى تترك الصلاة 7 أيام، وترى ترك صلاة واحدة ترى يهز الإنسان هز، ويجعله يتصرف أحيانا تصرف غير أهوج، تصرف غير منضبط. ترى الصلاة تضبط، وكونها تترك عندها تأتي عندها العادة. الأمر الثالث ترى عقلك مثل عقلها مرتين. أن تجعل عقلك مثل عقلها، يعني ينبغي بأن يكون عندك إدراك. لا، ومع هذا في المرأة يجب أنها تعلم بأن حق الزوج عليها عظيم. النبي صلى الله عليه وسلم لو أذن لأحد أن يسجد لأحد أذن للمرأة أن تسجد ليش؟ لزوجها. لكن المعاشرة بالمعروف والمودة، وكل منهم يصبر على الآخر، وكل منهم يخفي ما بينهما. يعني أذكر يعني حقيقة ولا أزال أذكر مثل هذا، أنها جاءت امرأة يعني بينها وبين زوجها طلاق، قالت أنا أريد منها يا شيخ شيء واحد. قلت وشو؟ قالت إنه ما يدخل أهلي فيما بيني وبينه. عاقلة ولا ما هي عاقلة؟ والله أنها عاقلة، وإن عقلها أظن أكثر من عقله. صدقت، لأنه سيحصل بهذا إيش؟ الإفساد، وتضيق صدور أهلها. قالت ما أبدا اللي بيني وبينها نصلحه، لكن لا يدخل الآخرين يفسدون بيننا. لابد من الصبر، لابد من التحمل. قضايا الطلاق خطيرة جدا، خطيرة، وحقيقة بأنها تأتي بنسب يعني عالية جدا. لابد أن يتحمل كل واحد من الزوجين للآخر. وعاشروهن بالمعروف ولهن مثل الذي عليهن. لكن بعض الرجال لا يبغى يفرض إيش؟ يفرض عليها من البداية. قال حط رجلك على إيش؟ على رقبتها. الله يمكن تحط رجلها على رقبتك. لا، ما يصلح هذا. كل منكم يشد على الآخر، لا. يعني يجب أن يكون بينهم إيش؟ ود ومحبة ولطف. يعني شوف الشيخ يقول يعني كانت يعني إذا أكلت كانت النبي صلى الله عليه وسلم يأكل مما كان أكلها، وإذا شربت كان إيش؟ كان يأكل من إيش؟ كان يشرب مكان إيش؟ شرب. هذا ترى مودة وألفة ورحمة وكذا. ينبغي أن يكون بينهم شيء من الانسجام والمودة. يقول أنا بالأمس في العمل صار بيني وبين المدير سوء فهم، وغضبت وطلقت أن أنقل من العمل الذي أنا فيه، فما هو الحكم؟ تعني بكرة في الإفتاء. أما الإفتاء، أما الطلاق أنك تطلق على المأساة، تطلق في المحاضرات، هذا خطر. لا، هذا خطر جسيم. تعني بكرة إن شاء الله في المكتب في الإفتاء وأفتيك إن شاء الله. أما هنا صعب جدا. وش اللي خلك تطلق ومعك 99 اسم من أسماء الله؟ ليش ما قلت والله؟ ترى لو قلت والله تراها يعني بتحصل لك مخرج. لكن طلاق منين نحصل لك مخرج؟ سديت الباب علينا، منين نجيب لك للحين؟ لكن نم ذا الليل وأنت مرتاح. إذا ما غير واحدة أشوى، إذا ما غير واحدة اطمئن ذا الليلة وتعني بكرة إن شاء الله والأمور زينة بمشيئة الله عز وجل. لكن من بفتيك هنا ما صعب جدا أن نصبح حتى واحد منهم يروح إلى أي واحد في الشارع قال افتني، شاف معه لحية وشافك قال افتني. قال ايش قلت؟ قال كذا. قال ما عليك شيء. كيف ما عليك شيء وانت طلاق؟ ذا مصيبة، ذا المصيبة حقيقي. الأمور ذي تحتاج إلى تثبت. والله يا أحبتي أمور خطيرة حقيقي. حتى بعضهم نعوذ بالله من الترخيص. يعني أبدا إذا قلنا له نكتب المفتي ولا راح من عندنا وراح الواحد وقد عنده صك بأن المرأة بائن، وراح الواحد وقال إن الأمر وافتاه، هذا غلط. لذلك الذهاب لغير مكاتب الإفتاء غلط. حتى القضاة من الخير اللي عندهم يتورعون عن الفتيا. قضاة يتورعون عن أن يفتون أحد. كيف واحد في الشارع ولا طويل بعلم ولا ويفتي في مثل هذه المسائل الصعبة؟ أكفكفها يا أحمد، خلاص عاد واحد هاته. يقول مع كثرة الفتن في هذا الزمان أرجو منكم الحث على الزواج، وماذا عن ولاء عيشتي وأمور الزواج والمهر؟ هذا السؤال منه وهو يبغى يتزوج، فادعوا له.
أسأل الله عز وجل أن يصلح. على كل حال يا أحبتي، حقيقة بأن السؤال هذا صحيح. مع كثرة الفتن الشباب يحتاجون إلى الزواج، لكن ييسر عليهم أمور الزواج. ترى النساء الآن أكثر من الرجال، والبيوت مليئة بالنساء، ييسر أمور الزواج حقيقة. وأنت إذا كنت بتزوج بنتك تراك بتزوج ولدك، كما أنك تحب أنهم ما يأخذون منك لولدك كثير، لا تأخذ منهم لبنتك كثير، من أجل أن يعني ينتشر التزويج، ومن أجل أن يمنع عزوف الشباب وعنوسة النساء، وأن يعني يتزوج الشباب، وأن تصلح الأحوال وتسد أبواب الشر وتفتح أبواب الخير، ويتحقق أمر الله عز وجل: وأنكحوا الأيام منكم، ويتحقق أمر الله عليه وسلم: تزوجوا الودود الولود. أسأل الله أن يزوج كل عازب، ما أمن إلا الشباب، هم الشيبان قالوا لا. اللهم زوج كل عازب. قولوا أمين، قولوا أمين يا شيبان، قولوا لا إله إلا الله، يمكن تزوجون أنتم بعدين. اللهم زوج كل عازب ويسر أمورهم ووفقهم لما تحب وترضى، وصلى الله على نبينا محمد.